يتماس السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يرقاقك النوم مليح. نهارك كي خرج نزنبيا كيش نتي تشارك خاصويت ما باش تعجب سبحان الطاس يجي الشكل لنا نيت فانتي ديكي دي الطريقه زانت مشي تسكير حيتكم تفقت سبحان دي ناس كيش نتي تشارك اول مره قيرت ناس مرات فايت سبحان اش نتي ديكير مرات فايت واحد حريم باكوش نتشارك خشا بروح فايت سبحان التصويت ما مرخص تبدر انت شويه الشباكيه وتي ويبويا تسقط اقتصادي وتي ويبو حوايج الطاس قد بسم الله كنخانكم كوماسير غاري ديها 4 كيسان كل كاس ديس 150 غرام غاري 100 غرام من الزبده هذيك خمزوه تنجشت الخرقوم البلدي هذه يوفق ماني حمان توارنت تنجشت الخرقوم البلدي من البلدي حسن اللي جا غاري قيمه شويه صغيرتي ديال المغربي حياتي ذو عطار خاص فارخ كاس خاص فارخ امانيوان اثج خادي نقع شويه نشد سكر شويه زعفران البلدي حيت قات غاري زعفران الشعر نيت مرات وارنت حيت قات غاري وهذا السك مي سي با وتجيبو ضروري هذا السك نتوارنت قات حيت في ختم بروموسيون يجي صغيرتي ناس هذا سكر شويه ماشي وتجيبو ضروري هذا السك كنت غير الخرقه من البلدي صافي وين نورمال مقاق غنخدي كوزينه بلوس دا سبحان دايس الدوايه الطاس غادي نخدي الشباكيه شوف السنخ ما دايش ندو هذه الشباكيه ولا هاد حارشخ توارن تركاسين كسي 200 غرام نوامن 200 غرام دايس نوامن دير كاسين فارينه كسياي 150 غرام 150 غرام فارينه ركاسين كسي 150 غرام فارينه يكسي 200 غرام نوامن مي غاري 4 كيسان دايسن 150 غرام دير كاس ويسو دي باس ويث ما خبزه سقن فارينه جا فارينه سس جا فارينه وتشا قدا 100 غرام من الزبده توز الصباح حتى سبحان وتغاش ندير تاكوش تجي فاش ندير تفغ اخمي وسخ من دايس قاعد امش باكيه نتك مي تفيري تفغ سبحان تاك شو تنجمرح مرح على حساب الذوق الشخ زبدين سيخ دايس حتى ماني نحمل حتى تجي اختار مي السمط شويت صافي واخا هذا كوماسي هذيك 8 تنجايين الزجت مرات كنت ازين 2 كيسان فارينه وهاك كنت غير 4 تنجايين الزجت نشكي 8 تنجايين الزجت 8 تنجايين الزجت تاش مرات عجيب باش نتحرش كنت حرشت ولا كنت تحرشت تحرق ميتري السنن الشباكيه تحرق تقدر سجل المدق وتحري كيخا طبعا تنجاي 8 تنجايين الزجت وين غادي تجنجلن كيخا طبعا تنجايين تجنجلن يحري هذيك تنجت مزيان وتكميرشان رقافه ازين تنجت مزيان رقافه اش انت ديك لا غوسيت سادو فيديو تورنت ازين تنجت رقافه واتي ويبو المقادير الطاس انيس فيغ حب حلاوه ضربي ولا حب حلاوه ولا مشى سقان و انيس فيغ هذا سكرتان جوج طنقران نرخدج خدجش مرار ني خير خدج نتفاح على حسب راني غاكنت اني زويغ يضربي قناص حبه حلاوه ضربي هذيك مشى سقان اما نزها هاك خوان تنجايين وما نزها مقرانين ما نزها على حساب نتا زود استكنشا ولا استكنشا ماشي اوبليجي نستكن هذيك ختا زينت تنجشت دروس الخماره نغرو هذيك عاود دروس الخماره كسمي من مرات وارنت تعطنت وتخاري سنتني خاش نشر خاص تعطنت وتقنت والخماره ماشي ضروري استكنت الخماره يخصها الا تقارس تزات وصافي تسلتا سبحان بيتري تزات
توارنت دروست الخماره باش سقان السفان صافي. غنخاوض 8 سوفوس مره كوماسير. بسم الله نخاوض كلشي اكثر كيسانين اجنواني جن بردو فانت واش انت تاضب ثاخو اني تسفارينا حيت خاصو دي با خفارينات خصها حتى شويه تقصح انت تاضب شويه ولا كتاني تقصح خصها تروى ترسقشا شو كيسانين وسينا يديس نيشان وسيد نيشان عبعا كيسان فارينة 150 غرام ركاس من 200 غرام وسيد ديس نيشان فوالا صافي تجمع خواوة تكشا وتكونتشا تجمعوها تولي انت داس خاوض فارينة ني مشى سقان الزبده ني دينا صافي غاتفخت السوا فارينة صافي وتجمعها تونا تقول تقول خشق جمعتوها باش تستهدف فارينة الزبده فوالا صافي تشتي من دي تصفاني خشام ميكانيك اخست درخ اتج 15 مينوت 15 مينوت حتى 15 مينوت غاز ناخذ من بعد غاز نعقب فوالا خصها الجنده تاع دروست ماشي تصغاش تاع دريين صافي زاز قص شويه باش زاس يجمو تشمات نايين قوه السن تخص قصح تشبيك الشباكيه يجيخت قص زاز شويه باش هذا مدمره خاوت تشمات زعما ماشي تيك تشبيك الشباكيه تهون مي تقص تشاريدين سروسات غير تاش نجيتا يجمعت من بعد هذا غاز ناوض وخا نقرص خطا قمانيت لا تخمنتي خصها تقرص تهز تحرامي مرات ولا انت تزواق الكاميرا وغيتي جيت موزوق خصها تقرص نتز طاس حيت الشباكيه يمكن غادا نقرص نتز طاس انت تفاش انت تستمنت تفاش انت تصبحانت تفوت فوري تستمنت مي ولا كتيني غازي مش سقان 600 غرام وهان فارينه وكيتا طبسنتني شندي دمريخ وهاد عمات نشتوني وهذه هكا وني غازونا ديك الطاس هذيك كيلو وني هذيك كيلو ونص 2 كيلو باش تقنط الطاس مي دوبلينتي لا مش سقان لا كونتيتي من غير دوبلينت باغ اكزومبل غير تاع معاش كيسان فارينه نيخ يقنت 8 صافي قد قص نتركاس مرات عزون تاع حلو قص نتركاس نواتاي مرات عزون تكنت شو تسموها على حساب مشي تعزو تكنت نش قص تركاس ركاسين غاس كيف رمغاخ نسيكتينا هنا زيد قصص تواران تايقات ني قصنت باش سقانا تواران تنزيد نقصص من ديك بيني ثمقانتني ني خشنت صوات النيتيلا ني على حساب نشنت نشقي حلوشين مي هاد السيخ عدد الشيخ هذاك طبقات حيت اول مره قيت تسويت معايا بارطاجي اختي ديك شنت مي فراي تصبحانت ناسكم وقت تصبحانت اخصاصات تجارب نتراكنينت صافي قد قصقتي تقع صابعه شهري ديني 5 شهور خصني تسكنت يتلوخت تلوانت مين خاص تعمد نتخضر ظروفها مو عمد نتخاص مليح خر ظروف باش وتفسي ديال الزجت حيت خميت ريتنا نفسي ديال الزجت توالنت ما توالنتي دولا لا حيت كاميرا زويته عذيراتي ديك خينات حيت جاريني جوضان كاميرا سرو سيخ بلا دو طرافاي سو سيخ طابرا اي قيمتي هذا يسمي ديك ديال التليفون سي زاير نخا غاري ونبقى غرديت موات مي وديك استشام مليح كومون دير دي جني ان شاء الله مي دايدا ياس تفسو سيخ بلا دو طرافاي توالنت مليح من نخدم خفاف السنينو توالنت تلويخت خاص قصاص تلويخت يتعقب شعري ديني تعقب تتشنج ماني سيت قص يتيكا عارن تسوداي وصافي عمد نتخص خطاف وعمد نتخص مليح باش وداش نطكر اخاش نتلقى ماني تشتينا تمغا شويه تخثين عاود ثمغا خثيني قصخ على تجربه تجارب تجارب وانا نتيق باش نسكير تلويخت يتعمغت خاص غزدي سنه مو جمعت فوالا
قسنت على حسب من غاش نتا زدت قنت مقران قسنتو في نجار نتحريات نخسر كاسه مزيان كوري جني يدق على حسب اش تجي في الناس. تلويخت اي خاص عم مدخر ظروف عتي تتفخطا خاص عم مدخ عتي بوسيخ شويت عتي غاز عامخ شويت مو باش تنجمع دير وسط تقامينه هذا كثينه مين ولا كتني المذاق نسيز دا سبحان سويت ما سبحان الطاس ولا تقي خضروس 600 غرام وها مي جنو اخترتيها ان شاء الله هذيك كيلو نخ كتاب باش عزيز سقاس خفيفه سقا خزاش شويت فوالا تورنت جو تقرت شويه جو برون لو طون تقرت شويه باش التورنت ممش تسكير حيت حاجه مالو كيسشين الوقت كيسشين الوقت واش انت تفخش ما مشي يتعزون قسنت شويه خشنت خزانت فيديو حتى لا فان حتى النهايه الناس ما مشى السكير واش ان فيديو نونيت ماشي غير فيديوهات نوع طاس يوتيوب تكنت الطاس من الحوايج خزانت حتى لا فان فوالا اتلوير عتيد خاص عم مزخر ظروف توارنت مردو فين واش ندير تفيرشا ازمن تسوزرا مو باش هذاش ندير تسن تبريدي بعد نتخويا ويا تفاصيل من طاق زجت 7 هذه النيت 7 هذه النهره ما صافي سكرامين توارنت تفخر ظروف تعمد خاص ظروف بعد خاص مليح باش نطزم ان شاء الله. عاد ديك النانيتي داش انت كيش ندير تشارك خد ساسخ فيديوهات نانيتي ان شاء الله انت نانيت هكا مرات ورن تموزو سكنت خاص يناثين باش تيجوا تعقب التزداد واخا مغا معليش قا تزد سبحان الله تحلو تنقانتي خص الا تزداد وها تورنت تقبس خمين خر ظروف خاص مزخ صافي شمي متننا دي الزج تزد غسل المندار ذا سبحان تورنت باش تكا تمني ان شاء الله سويت ما هذاش تعجب رواش تعجبني انت تدي كومونتير ما تعجبش نتعاود انت اي كومونتير ما تعجبش انت ما راه قلت فراش نتيد فوالا ساقمانيت اتكخ جيت باش اسكخ تشبيك الشباكيه تقدينت نورمال ما مثلني عاود دي 16 التشبيكات مش ما خصني تاع سكنت خصها الا تستزات وصافي هاد السيجور سوك الشوضين مش سقام سين خد لاك وراك الشوض راه مش سقام كيراس شويه الفرينه باش هذا باش السيجور خفيت تستسهر جويه الطاس شويه وها فرينه فوالا انت زدت غاري تقماني تصيختي تكخزيس الشباكيه مي وين تعجب شاف صيختي دمي تينات وها ثماني دي عرق شوع وصافي وهذا يتعجب شي تعجبها يتكخس سوا الشجرات حيت نهار وكي يخبز الشجرات حيت جنط الطاس وغاس نتبوز جرارين ماشي ضروري تا جرات غير سوزر وصافي غادي تا جرات ما نزيد كيخشا غير سوزرامين تقصص نتا مين تشاريدين مين تمزيانين قصنت 5 شاريدين ندير وسط توارنت تقرب نتاخذا تقرب نتاخذا تاخذا تجمع ندير وسط مو تقص نتا مو دير وسط خاص تعمل انت تشوين خر ظروف عار انت تغار وسط صافي غادي نتعقب الشباكيه توارنت وهذه تعجب شات جراتين سخمه يمي سوا فغا يمين وتقصي الشواس سوا شويه تعجب توت فاصون فوالا اسكرتي تشاريدين سوزر باش خفيت تاس فاسيل خفيت تستهون توارنت تقرب شاريتين خاصك خنانيت تقرب خنانيت اخمين تقلي فونتاي توارنت لي فونتاي
ايوا تتقبص نتخروس طامو اتخص تعمد انت تجمع انت مو توارنت تهون نورمالمون تهون قلت قلت جيف نشنت ولا قات وانا تكخ هذا غير خاتكخ ان شاء الله تغيب انت سويت ما تكنت حيت رنشهم زوارو جو السين خشا كوماسي شويه بروميير تشبيكه غيرت سوسايد كلشي تمشي توسا زسني شويه واخا الحمد لله تكخ على حساب الفاخ فيديو حتى الخزاق حتى على فا لي كونساي عواد ايوا بنادم شويه هذه تسيي هذيك شويه الناس شويه زريت غايوذان شويه حتى دي ساقه من هادي ساقه غاتوني الشباكيه شي حاجه دي ساقه تصفحات توارد مشيت تساس ويتما تمني غادا استفهمت ما تفهمت صوت ما انيتي دي كومونتير ما لقيت فهم عاود ولا تقرب تخثا اتقرب خمو تستخدمني اتقرب سخدي اخر ظروف وسخش سقانه تقرب سخوره شويه خوره باش سقان خاص عم خامين اتي دار الخروس توالدي قتست شبكامين تست شجرات تست مليح توالد تجارات خاص نقشني تجارات تست زيس ما دار نزواقي تزدي الشنامي ولا كتاني تزد كيف بتري تتقل مداق نسدي الجن غروم نسدي الجن على اتكختخت هذا خرجيت ناني تتقرب خرجيت ناني اتقبس خر ظروف مرضو فين تقبس نتاعو غاش نتغاس الطاس وعشتي قسنت عشتني عاود تس من بعد قرصنت ولا هاد كمر خصتا قامنيت الحمد لله جان فيديوهات يوتيوب روخا مش مات قال عوساتي ايوا بارطاجين في سبيل الله وني ويسين هذه السن قاهم زوارو جو تجي شمنايا كوري جني يتبارطاجي يتغمي غاردي غاس لا غوسات نسقنا سي لا غوسات دو شيف وتدي الشد ايوا روخا الحمد لله كلشي نقاش نتا سويت ما كلشي يتصور يسرو خينات ريزو سوسيو اي واش الحمد لله اخاش نتا سويت ما كي خرم قراي حما حيت ويت عذر كاميرا ماني ما استسقطو تشيا مني كي خرجت حما سنقص غاسي خصها تنقص مليح نشتجي بايه تفهم تزكوارت ماشي تفتكروروش تفوت كيبو يعبوس تفوخات تسعدون تجين توفيت تما تصح الشباكيه ني مشات قرنت مليح تجين تزوغ كنتي ثمن تفوش واش نطغيما بوثاوي توانت وطغيما بوث عجن مولاك تاني توسيت سبحان الله ما شاء الله السوج تخمنت توانت كي 2 كيلو انت نسكو هذه كوكوت قاديني فيديو كي خص صغات قديني دي فيديوهات سواداي كي خص سازين نتلايمونت ريترون وامنت كشوط مش سقان كانل نكافا قاجي ختامين باش توارنت كي خرجت نوني تعاود تبانيوت كي خاصش تبانيوت النقف خاص هذا السروسير باش تقطع ثمنتني وتقطع بودي تبسنتني من تغساسنت مي تغساسنت تبسنت خاصها تساسنت تقطع سويت ما خاصها تنقص تمسي خاصها مي غتحمز صافي نقص نتا سي تمسي جنتا سي دروست تمني خريط واضحه سويت ما تمني خريط توارنت مليح حيت سامح نتا واجي مش واسقيخ باش توارنت مليح والو تسمى يعذير صافي قد كسخ فين جيت شويه وواش مليح توارنت تزوغ امشي استكنت مني قاع سروسانتي تفتش مرات توارنت شويه تعجبها مين فين جيت كي خاني نسايا مين تشمرات مولاك تاني ني دايسنا وانا سمارت تستزغخت الطاس حيت خمتري تزغخت الطاس هو يتسثمن كروروش يتيري تصبحان الطاس سوسي اختي تمنت الشباكيات حما تمنت تصمت تمنت سوجت اختي ظنات صافي قصو سيخت دايس باش تسو حيت مرات كنت الشباكيات حما تمنت حما الشباكيه ناش ندي تستعظب تفوش نتكسيو ثمنتني تفتفغ الزيس مما تفتح حما دي ثنايين تفتفغ الزيس ولكن تاني مرة الشباكيه تصمد مش سقان تمن تصمد شباكيه حما يتعمى مليح مش سقان تمن تقريبا دايس
صافي قد اسكونتينوي خمينا سويتما اختكسر دي ثمنت ميتري كواتون كناني غادي تكسخ هذيك سختين هذيك بلاصه ثناني تسموني خشا تجخ مني توانت تجخ تقطع ولا تسيت تصبح انت الطاس وهي عذيره شندي تسقط ماري شتني نموت قوتين تصانت ما مشيت توسع وسط الصباح تمني خاصويت ما هذا شنو تعجبت مني ان شاء الله تزوم مار ان شاء الله الصحدر هنا عندني قاعده تسوجدنت الشباكيه المقروط سلو سي الطبله المغربي خاصو بليجا خاص تصاص تحريات غادي رمضان تتبسين نسلو الشباكيه المقروط مروج تجي قامنيه حتى في قدمي حنجا اخمي ونزو محمود جي دار رمضان خصك واش تتساسد اختبره صافي غاسويت مروخه اتش خات الصمد كي خشويت نجنجلان ني كنت خاص جوز يا راس ني كنت خاص قوي طراز ني خو خاص تقنتش على حساب نشنت ماشي شنت غتعجب على حساب نشنت اغزم مشيت سويت ما دوزت الصباح طاسيت كروروش يتعمى ثمنت دوزت الصبحانت الخرقم دا سبحانات طاس يوزيد دا سبحانت سويني كي شنتي بارطاجي اول مره قيرتو سيد ما شاء الله تولانت اتعزخ تولانت مشتقه تفروروي اقتا قمانيت قيرت شبك كتاب موعه ثين قشبك الشجرات تولانت قتا الشجرات جت كتابني تشاريت شنجيه ناني تشاريت شنجيه ناني تولانت مشيت توسا ثقماني تسوزر تولانت الشكل نسمشي ديوسا وزدت سبحان تزدت شنا تمني ان شاء الله سويت ما هذا شنو تعجب تمني غادي تجنت جيم ديت جنت كومونتير اي عشان تني غاد وراتناني ان شاء الله بسلامه.